في الفيديو ده ان شاء الله هقول لك ازاي تقدر تنجح وانت ايوه فايه بقى الصوت ده. الصوت ده جاي منين؟ مش مهم الصوت جاي منين، انت مين يا عم؟ صوتك جاي منين؟ ومش مهم انا مين. مش مهم. انت كملتها ايه؟ انا كملتها ايه؟ انا كملتها كيف تنجح وانت فاشل. عشان انت فاشل. عشان انا فاشل؟ لا بص، انت مش عشان مختفي وانا مش شايفك ولا انا سامع صوتك، بس انت مين؟ اسمع يا ابني، تقعد تقول لي انا فاشل؟ انا مش فاشل. هي كان ممكن تكمل كذا حاجة تانية. هي كان ممكن صراحة تكمل كذا حاجة، بس انت فاشل عشان تحس ان فاشل لايقة كده. وكان ممكن تتساب زي ما هي وكل واحد يكملها زي ما هو عاوز. كيف تنجح وانت يعني ممكن كلام ينفع، ممكن اسيبها زي ما هي برضو، وكل واحد يكملها على حسب فهمه وتفكيره وعينه شايفة ايه. وكل واحد يكملها فعلا على كيفه. بس العين ما بتشوفش غير اللي هي عايزة تشوفه، ومفيش حقيقة مطلقة، لاني مفيش حقيقة مطلقة، وكل حاجة نسبية. لا اللي انت بتقوله ده انا مش فاهم. يعني مفيش حقيقة مطلقة؟ يعني كل حاجة حواليك مش حقيقة. يعني ما انا هو حقيقة، هو واقف قدام الكاميرا والناس شايفاني انا حقيقة. حتى انت مش حقيقة. حتى انا مش حقيقة ازاي؟ بس كويس، انا اختفيت بس انا صوتي طالع، يبقى انا حقيقة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في أتوميكس كايزن. فكرة القناة هي تسليط الضوء على التحسينات الصغيرة جدا اللي من خلالها إن شاء الله تقدر تغير حياتك وحياتي للأحسن. إذا كنت مهتم بتغيير حياتك للأحسن خليك معنا في أتوميكس كايزن، ويلا بينا نبدأ. لا إيه ده؟ وأنا كل ما هعمل كده بصباعي أختفي ولا إيه؟ المنظورات الفكرية. يا صديقي على قوة الكلمة ديت، وقد ايه حرفيا انت لو قدرت تفهم مفهوم المنظورات الفكرية وتطبقه في حياتك قد ايه هتقدر تغير حياتك تغيير جذري، بس بمجرد ان انت تغير منظوراتك الفكرية، ومجرد ان انت تفهم ماهية الحقيقة، وهل الحقيقة نسبية ام مطلقة. اللي لو فهمتها هتقدر ان شاء الله تنجح وانت هنرجع تاني في حد جاي ايه بقى؟ هنعرف ان شاء الله ايه في نهاية الفيديو بعد ما نتكلم على المنظورات الفكرية وعن الحقيقة المطلقة والنسبية. وبلاش كلام نظري ويلا بينا نخش في العملي. هعرض عليك يا صديقي صورة لمدة 10 ثواني، عايزك تركز فيها كويس لاني هسألك عليها بعض الاسئلة بعد ما تشوفها. يا ترى يا صديقي العزيز شفت ايه في الصورة؟ اتوقع شفت بنت في العشرينات من عمرها، صح؟ انا شفت الصورة معاك وانا شفت بنت في العشرينات من عمرها. متفقين ده زي الفل. يبقى كده احنا ماشيين في سكة ان الحقيقة مطلقة، احنا الاتنين شفنا نفس الحاجة. طب هوريك صورة تانية يا صديقي، عايزك برضه تبص على الصورة دي كويس عشان اسألك عليها بعض الاسئلة. يا ترى شفت ايه يا صديقي؟ اكيد شفت ست عجوزة في التسعينات من عمرها، صح؟ ايه؟ شفت فتاة في العشرينات؟ لا يا صديقي، انت كده بتهزر، انت كده عايز تتجوز. بتشوف اي بنت قدامك فتاة في العشرينات؟ لا دي واحدة عجوزة تقريبا عمرها 90 سنة. يعني دي انا لو شفتها بتعدي الشارع هروح امسك ايديها واعديها الشارع. العشرينات ايه بس يا صديقي؟ انت متأكد ان هي في العشرينات؟ وانا متأكد ان هي في التسعينات. ومجرد كده يا صديقي تمسح عينيك كده ولا حاجة وتبص تاني. انت متأكد وانا الغلطان؟ انا متأكد وانت الغلطان. الست عندها 90 سنة. اعتقد ان احنا كده وصلنا لخلاف او اختلاف في الرأي، او وصلنا لمعضلة فكرية. انت شايفها حاجة وانا شايفها حاجة، وانت مش قادر تشوفها زي ما انا شايفها ولا انا قادر اشوفها زي ما انت شايفها. طب ايه رأيك ان انت تقدر تشوفها عجوزة زي ما انا شايفها؟ خلينا عشان نقدر نشوف الست عندها 90 سنة خلينا نسأل سؤال ممكن يقدر يفسر لنا او يوضح لنا الصورة. السؤال هو هل الحقيقة مطلقة ام نسبية؟ وهل فعلا الست دي ينفع تكون عجوزة وشابة في نفس الوقت؟ مرة يا صديقي 3 أصحاب ماشيين مع بعض معديين من جنب شجرة تفاح، نفس شجرة التفاح اللي وقعت على راس نيوتن، كانوا معديين من جنبها. صاحبهم قال لهم
ثواني يا اصدقائي هروح اجيب التفاحه الحمراء دي. كان في تفاحه كده في الشجره، فصاحبه قال له حمرة ايه؟ تقصد الصفرة صح؟ قال له لا الحمراء ديت هي الشجره ما فيهاش غير تفاحه، الحمراء اللي هناك دي. قال له لا يا حبيبي التفاحه دي صفرة. سابهم التالت قال لهم انتوا الاتنين صح. قال له بقى ده هيقول لنا اجابه يعني ايه تحل الموضوع. قال لهم انتوا اتنين صح عشان مفيش اصلا ولا تفاحه. موضوع الثلاث شباب دول بيفكرني بايه؟ فتره كده من فترات حوالي من 10 سنين ظهر فستان جنن الناس كلها على السوشيال ميديا. كان الناس مختلفين في الشقين، الناس بتقول الفستان ده لونه ازرق وناس بتقول الفستان ده لونه ذهبي، ومفيش حد قادر يقتنع برأي التاني، ولحد وقتنا هذا محدش عارف الفستان ده لونه الحقيقي ايه. من الواضح كده صديقي ان السؤال اللي سألناه زود الحيرة اكتر، ولحد دلوقتي ما وصلناش لحاجة تثبت اي رأي من الرأيين. اذا كان جمهور علماء الفلاسفة وجمهور علماء الاجتماع اختلفوا في الموضوع ده، فقال الفلاسفة ان الحقيقة مطلقة، ومش بس كده هي مطلقة اطلاق كلي. يعني ايه مطلقة اطلاق كلي؟ ما كنت وقفت لغاية الحقيقة مطلقة بس لازم تبوظوا اللي احنا كنا فاهمينه؟ علماء الاجتماع يسكتوا؟ اكيد لا. قالوا لهم لا بص بقى فلاسفة ولا اطلاق كلي ولا بتاع، لان عقل الانسان بيتشكل ويتكون وينشأ نتيجة ظروف اجتماعية وثقافية مختلفة، فبالتالي عقل الانسان دوت بيشوف الحقيقة بطريقة مختلفة، لذلك فالحقيقة هي نسبية. علشان كده الحقيقة بتختلف من شخص لشخص ومن مكان لمكان. لا بقى ستوب بقى هنا، مكان لمكان دي ما تنفعش بتوع الاجتماع. المعلم دوت قال لك ان مفيش حاجة اسمها مكان، ما ينفعش اوصف ان حاجة نفسها موجودة في مكان معين علشان المكان ده متغير وهو غير ثابت، لان لازم نوصفه بدلالة زمنية. طب احنا كده خرجنا من بتوع الفلاسفة اطلاق كلي، رحنا للمكان اللي ملهوش مكان. ايوه يا احمد، دلوقتي ازاي ان انا اعرف الحقيقة مطلقة ام نسبية هيخليني ان انا اقدر اشوف الست الشابة دي اشوفها عجوزة، وهيخليني انجح وانا فاشل ازاي؟ خليني احكي لك يا صديقي على قصة هتفهم منها ازاي هتقدر تشوف الست العجوزة وازاي هتقدر تنجح وانت فاشل. انا ما قلتش فاشل، انت اللي كملتها في دماغك، انا قلت فاهم. ترجع يا صديقي ترجع الفيديو عشان تتأكد يا صديقي، حتى السمع مبقاش حقيقة مطلقة، بقيت تشك انت سمعت صح ولا غلط. مش ممكن كمان عنوان الفيديو من بره يبقى كان كامل وانت اللي شفته غلط، لان مفيش حقيقة مطلقة. القصة بتقول يا صديقي ان مرة راجل كبير في السن وكان معاه راجل تاني مش كبير في السن، شاب تقريبا في العشرينات، ركبوا قطار وقعدوا وكان جنبهم مجموعة من الركاب. فالشاب قال للراجل الكبير ممكن اقعد جنب الشباك؟ فالراجل الكبير قال له طبعا يا حبيبي اتفضل اقعد جنب الشباك. ابتدى بقى الشاب اللي في العشرينات دوت يبص على الطائر في السماء، فبيقول له يا بابا بص في حاجة بتطير في السماء، الحاجة ديت ايه؟ فبابا قال له ديت عصفورة يا حبيبي. فشوية كده وشاف حاجة بتجري على العشب، فقال له يا بابا في حاجة بتجري على هو ايه الاخضر ده اصلا؟ قال له يا حبيبي ديت جنينة واللي فيها ده اسمه زرع. فقال له ايه اللي بيجري ده ايه بقى؟ فقال له دوت ارنب. فالركاب عمالين يبصوا كده للراجل بكره وسخط كبير، ايه يا عم ده؟ انت كنت حابس ابنك كل ده ولا انت مدخلتوش مدرسة ولا ايه يا عم ده؟ انت ليه عملت كده في ابنك؟ فشوية فالابن تاني بيسأل ابوه فبيقول له بابا هي الكبيرة اللي هناك دي اسمها ايه ولا ايه دي؟ فقال له يا حبيبي دي شجرة الصنوبر. فالناس بقى خلاص، الناس زي ما بيقولوا كده ضاقوا ذرعا. فراحوا واحد قال له انت يا عم الحاج، انت ايه يا عم ده؟ انت ازاي كده؟ انت ازاي كنت حابس ابنك ولا ما دخلتش ابنك مدارس ولا علمتوش اي حاجة؟ فالراجل بص له كده بكل ادب وبكل احترام، قال له لا، ابني كان عنده مرض مسبب له عدم الرؤية وأول مرة يشوف النهاردة. صمت، صدمة وصمت في جميع القطار. الناس من بعد ما كانت سخطين على الراجل ده ونفسهم ان هم يمسكوه يخنقوه، بقوا عن نقيض تماما، بقوا متعاطفين معاه تماما، بقوا حاسين تجاهه بعاطفة، بقوا محبينه، بقوا مقدرين اللي هو عمله، بقوا نفسهم يساعدوه. تخيلوا بمجرد ان هم غيروا منظراتهم الفكرية.
يعني الراجل ده لما راح يكلم الاب كان متاكد ان مفيش رد يترد عشان الاب يدافع عن نفسه. لا، هو الاب ما دافعش عن نفسه بس، ده الاب كمان حول الشعور بتاع القطر كله من الكره للحب والتعاطف. شوف بقى يا صديقي العزيز، كم موقف عدى عليك في حياتك اتصرفت فيه وتصرحت فيه بطريقه خاطئه لانك كنت متاكد تماما انك انت على حق وان مفيش اي تفسير تاني للموضوع. ممكن تكون ظلمت انسان، ممكن تكون خدت قرار خطأ، ممكن تكون اتسرعت في حاجة وندمت عليها بعد كده. كل ده عشان انت كنت شايف الموضوع من زاويتك انت فقط. لكن لو انت كنت عارف موضوع المنظورات الفكرية وان ممكن يكون في زاوية تانية انت مش شايف انها الموضوع، كنت ساعتها تقدر على الاقل تتأنى وتفكر وتصبر قبل ما تاخد قرار. المنظورات الفكرية يا صديقي العزيز هي نفس العدسات اللي بتبص منها على العالم. ممكن تكون عدساتك ديت مش نظيفة عليها تراب، ممكن تكون عدساتك ديت مقعرة فبتشوف الحاجة بشكل غلط، ممكن تكون عدساتك دي أصلا مش موجودة يعني مكسورة. فمنظوراتك الفكرية دي إن ما كانتش العدسة بتاعتك صحيحة تماما، صدقني يا صديقي هتكون الرؤية عندك مشوهة. اسأل نفسك السؤال ده، هل سبب إخفاقي في أحد مراحل حياتي كان بسبب قرار خاطئ مبني على منظور فكري خاطئ؟ اسأل شوف. طيب هل بعلمي ومعرفتي بالمنظور الفكري هعرف ان انا في المستقبلا اقدر اشوف الموضوع من زاوية تانية؟ هعرف ان انا اقدر ادير حياتي بشكل افضل؟ هعرف ان انا اقدر افهم وجهة نظر الشخص الاخر وما استعجلش في ان انا اتشبث برأيي وان انا اقول رأيي هو الصح؟ فكر. في قصص كتير تانية نفس قصة الاب والابن كده اللي حكيناها بتوضح لك قوة وتأثير المنظورات الفكرية على عقل الانسان ورؤية الانسان للامور. بس علشان ما اطولش الفيديو فانا هكتفي بالقصه ديت بس، وان شاء الله ممكن اقول القصص الباقيه في فيديوهات قادمه باذن الله تعالى. خلينا دلوقتي يا صديقي نبص مثلا على الكره الارضيه بثلاث عدسات مختلفه: عدسه الحقيقه المطلقه، وعدسه شخص، وعدسه شخص اخر. انت شايف ايه؟ طبعا الشخص اللي في اتجاه اليمين هيقول انا شايف قاره افريكا وقاره اوروبا وكذا وكذا وكذا. الشخص اللي على اليسار هيقول انا شايف ان معظم الكره الارضيه ميه ما فيهاش اي حاجه، ويقعد يحلف ويقول انا شايف كذا كذا كذا، ومستحيل يوصلوا للحل لان الكره الارضيه بكل بساطه دائريه، او الكره الارضيه جسم كروي، فبالتالي ممكن يكون زاويه تانية اللي الشخص التاني كان شايف منها. لكن الحقيقة المطلقة ان الكرة الارضية هي فيها فعلا البحر الكبير دوت من الجهة التانية، وفيها القارات اللي قال عليها الشخص على اليمين. ودلوقتي يا صديقي جت اللحظة اللي انت مستنيها اللي هتقدر تشوف فيها صورة الست العجوزة. اول حاجة احنا ابتدينا بالتجربة ان انا وريتك صورة، والصورة دي كنت اقصد بيها تجربة معينة أو مرجعية معينة أنت تعرضت ليها في حياتك، فبالتالي هتبتدي تسقط المرجعية اللي أنت تعرضت ليها في حياتك ديت أو الخبرة اللي أنت خدتها من الصورة الأولى على الصورة الجديدة. فالصورة الأولى وريتك شابة، فبالتالي هتحاول بطريقة معينة أن أنت تشوف الشابة في الصورة الثانية. طيب إزاي بقى تقدر تشوف الست العجوزة؟ أنا لو كنت عرضتك للخبرة بتاعت الست العجوزة وريتك صورة الست العجوزة دي من الأول اللي هي الصورة اللي على اليمين، هتقدر تشوف الست العجوزة في الصورة الميكس، او تقدر تشوف الصورتين لو انت تعرضت للخبرتين. فبالتالي لا انا غلط ولا انت غلط، الحقيقة المطلقة ان الصورة فعلا تحتوي على ست عجوزة وست شابة، والعدسة المطلقة هي اللي تقدر تشوف الاثنين وما تكونش متمسكة برأي واحد فقط، الست دي شابة وخلاص واي حاجة تانية غلط. لا، ممكن تكون الرأيين صح عادي. وسؤال الفيديو اللي اثار الجدل، كيف تنجح وانت فهو كان المقصود منه ان انت تكمل الجملة بالطريقة الانسب ليك، بالطريقة اللي انت شايفها على نفسك وعلى حياتك. ولو خدناها من ناحية اللغة العربية فدايما التضاد بيقوي المعنى، فانا اقول ازاي تنجح وانت لازم اخد كلمة عكس كلمة نجاح وهي الفشل، فتنفع اكثر كلمة هي كلمة الفشل. بس دوت مش معناه اني لو قلت ازاي تنجح وانت مثلا فاضي، مش معناه ان حد هيقول لي كده يبقى دي غلط، لا دي كمان صح. وما عنديش اي حاجة تثبت ان الراجل هيقول لي ازاي تنجح وانت فاضي ده غلط، تمام. وممكن حد تاني يقول لي ازاي تنجح وانت فارس. شرف الوطن أغلى منا ومما قد يجول بفكرنا في أي زمن. شرف الوطن أغلى. أي كلام بقى، هو حط بس بعد الفاء ألف حط حرفين، فبالتالي برضو ما اقدرش أقوله إن أنت غلط. فالحقيقة المطلقة هنا بقى إني
كيف تنجح وانت بس كده، ملهاش اي تكمله، كل واحد يكملها بالطريقه المناسبه ليه. وبالمناسبه لو انت كملتها كيف تنجح وانت فاشل، فدي حاجه على فكره كويس ان انت تكون مدرك وضعك دلوقتي ومقيم نفسك ان انت بلاش نقول فاشل، ان انت عندك اخطاء في حياتك وان انت عندك امور سلبيه ومحتاج تغيرها علشان تنجح. دي حاجه كويسه، والادراك هو اول طريق التغيير واول طريق النجاح ان شاء الله تعالى. فسواء انت كملتها فاشل او كملتها فاضي او كملتها فارس معرفش بقى يعني ايه فارس، ازاي تنجح وانت فارس، او كملتها فادي. عاش فادي الصغير، ازاي تنجح وانت فادي لو انت اسمك فادي. تمام. فكل التكميلات صحيحه على حسب رؤيتك انت وعلى حسب وجهه نظرك انت. وقيس بعد كده يا صديقي كل حاجه في حياتك انت بتكملها وفقا للمرجعيات اللي عندك والخبرات اللي عندك. عشان كده ممكن تكون المرجعيات دي ناقصه او فيها حاجه مش صحيحه، فحاول ان انت تتقبل راي الاخر او حاول تسمع راي الاخر، لان ممكن يكون الرايان صحيحان. طب يا صديقي ممكن تسالني هتقول احنا كنا سايبين هناك فلاسفه وعلماء اجتماع داخلين في نقاش حاد، والنقاش ريس عليه خلص ولا ما خلصش ولا سابوها كده؟ لا يا صديقي النقاش خلص فعلا، والفلاسفه افحموا علماء الاجتماع برد قوي جدا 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 ملهوش اي رد. ここは戦争兵器の実験場じゃよ。心置きなく暴れている。なぜ戦う？死に急ぐことはあるまい。やっても見ねえでわかるかよ。わしのことを何も知らんだろう。見た目で判断すると足元救われるぞ。 قالوا لهم يا علماء الاجتماع إذا كانت الحقيقة نسبية كما زعمتم، فانتوا قولوا لنا بقى، انتوا دلوقتي بتقولوا الجملة بتاعتكم أو النص بتاع الكلام بتاعكم أن الحقيقة هي نسبية. طب النص بتاعكم ده نفسه هي حقيقة مطلقة أم حقيقة نسبية؟ فإذا كانت حقيقة مطلقة فده معناها أن رأيكم غلط، يبقى في حقيقة مطلقة اهي. وإذا كانت حقيقة نسبية فده معناه أن رأيكم ده يحتمل الصواب ويحتمل الخطأ، فبالتالي ممكن يكون رأيكم خطأ. وهنا علماء الاجتماع خدوا بعضهم ومشوا. استنوا بتوع الاجتماع رايحين فين؟ اصبروا، تعالوا اسمعوا بقى الزبده، اسمعوا الزبده مني بقى. ركز بس صديقي عشان اقول لك خلاصه الفيديو ده كله في كلمتين. نقدر نقول للاجابه على سؤال حقيقه مطلقه ام نسبيه ان الحقيقه يا صديقي هي مطلقه اطلاق كلي. نقدر نقول يا صديقي ان الحقيقه مطلقه، ولكن فهمنا لهذه الحقيقه هو المتغير. ايه رايكم؟ لخصنا الكلام في كلمتين، كلام عميق. كنت في اتوميك كايزن، تحسينات صغيره مستمره بفضل الله تعالى دائما. طب لما الحقيقه ثابته ومطلقه، امال انا اختفيت ازاي في اول الفيديو؟